اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نكملوا الكور ديالنا ان شاء الله ماشي سينكروم تريفازي. الو ليلا جديد، حاول ترجع الفيديو السابق ان شاء الله، شوف البارتي الاولى عاد تبع البارتي الثانيه ان شاء الله، ضروري باش تبدا معايا من ازيرو النيفو، باش بادين بالنيفو هابط بزاف، يعني المبتدئين حتى هما يمكن لهم يستمروا معايا ان شاء الله. ما كنتيش شاهدتي الفيديو السابق البارتي رجع فهمها مزيان، عاد حاول دوز البارتي الثانيه. الو كما شفنا في الحصه اللي سبقات، شنو شفنا الحصه اللي سبقات شفنا روتور، وشفنا ستارتور، وشفنا لي تيب دو فونكسيونمون، شفنا فونكسيونمون موتور، شفنا ثلاثه الحويجات اللي شفنا في الدرس ان شاء الله. في هذا البارتي غادي نشوفوا الفونكسيونمون ديال الجينيراتريس اولا الالترناتور، نفس الاسم، اما كنقولوا ليه جينيراتريس ولا الترناتور، يعني كيولد لينا، كيعطينا الطاقه، هو اللي كيعطينا الطاقه، كنعطيوه حركه، تنعطيوه دوران وتيعطينا ان كورون الكتريك. الو كما قلنا هنايا لا جينيراتريس ولا الالترناتور عندهم يعني عندهم نفس السميه، بحال الجينيراتور راه هو جينيراتريس ولا الترناتور لا ميم. الو هنايا عندنا جينيراتريس سينكرون. الو كيما قلنا اي موتور الكتريك ولا جينيراتور ولا جينيراتريس مناش كيتكون من دو بارتي فيكس او بارتي موبيل. عندنا لانديكتور ولاندوي، روتور ستارتور. لانديكتور دائما كيحتاج اكسيتاسيون، دائما كيحتاج كورون ديكسيتاسيون، متفقين؟ قلنا لانديكتور دائما كيحتاج ان كورون ديكسيتاسيون. الوغ هنايا عندنا جينيراتريس اولا الترناتور. هنايا شنو عطانا؟ هنايا عندنا واحد الريزو تريفازي، بمعنى هنايا كنشوفوا لي فلاش ديال لي كورون خارجين ماشي داخلين، عكس الموتور الكتريك، عكس الفونكسيونمون موتور. الفونكسيونمون موتور كيكون العكس، الكورون كيكون على هذا الشكل داخل. في الفونكسيونمون موتور هنايا عندنا الفونكسيونمون ديال الجينيراتريس ولا الالترناتور، الكورون خارج. هذا اش كيقول لنا بلا راه كنعطي هاد الجينيراتريس اشنو كنعطيها دوران، كنعطيها روتاسيون، يعني كنعطيها واحد الروتاسيون وهي كتعطيني واحد ريزو تريفازي اللي كنديه بالدور ديالو لواحد الريسيبتور، هي اللي كتعطيني توليد الطاقه، كتولد لينا الطاقه. كنعطيوها انا الروتاسيون، تنعطيها حركه وكتعطينا هي طاقه كهربائيه، عكس الفونكسيونمون ديال الموتور كنعطيه انا كورون، كنعطيه طاقه وكيعطيني دوران. الو هنايا ان سيستيم ميكانيك tourner le rotor, il y a créé d'un système de tension triphasique dans le rendement de starter. شنو قال لنا هنايا؟ قال لنا ملي كنعطيوه هذا الروتور كنعطيوه واحد الكورون ديكسيتاسيون، وهاد الجينيراتريس كنعطيوها واحد الحركه ديال الدوران، كتعطينا هي بالدور ديالها في لاصورتي ديالها، كتنتج لنا واحد الطاقه كهربائيه اللي كان بالدور ديالها كنعطيوها لواحد ريسيبتور تريفازي. هذا هو اللي قالوا لنا هنايا في هذه الفقره. الو ثالثا غادي نشوفوا غولاسيون انتر فيتيس اي لو روتاسيون اي لا فريكونس. فيتيس دو روتاسيون نشوفوا العلاقه ما بين فيتيس دو روتاسيون ولا فريكونس، يعني اي موتور الكتريك ولا جينيراتريس عندها واحد روتاسيون، عندها فيتيس دو روتاسيون باغ اكزومبل مع لا فريكونس. فيتيس دو روتاسيون مع لا فريكونس، شنو هي العلاقه ما بيناتهم اللي كتربط ما بين الفيتيس والتردد باش خدامه هاد الجينيراتريس ولا الموتور الكتريك. الوغ هنايا واحد الطابلو اللي غيبين لينا كل حاجه على حده. الوغ اشنو كنشوفو هنايا؟ لو نومبر دو بير دو بول.
هنايا كنشوفو فيتيس دو روتاسيون اون تور بار سكوند، وهنا الفيتيس دو روتاسيون اون تور بار مينيت، بار تور بار مينيت ولا تور بار سكوند. حنايا كنخدمو بالتور بار مينيت، هادي هي باش كنخدمو، هادي حطيتها لكم بار سكوند، هادي هي باش كنخدمو. حنا جوج حويجات كنخدمو بيه، كنخدمو بلي نومبر دو بير دو بول، وكنخدمو بالفيتيس دو روتاسيون تور بار مينيت. الو الا كان عندنا ان بير دو بول، ان بير دو بول، لا فريكونس راه ديما كنخدمو 50 هرتز، لا فريكونس ديالنا دائما كنخدمو ب 50 هرتز. الو هنايا عندنا لا فريكونس، هنايا عندنا لا فريكونس بالهرتز، وعندنا لا فيتيس دو روتاسيون بالتور بار مينيت، وعندنا هنايا بي لو نومبر دو بير دو بول. هادو ثلاث الحويجات. لو نومبر دو بير دو بول ما عندوش وحده، الوحده ديال لا فيتيس دو روتاسيون هي تور بار مينيت، والوحده ديال لا فريكونس هي الهرتز. الو عندنا ان بير دو بول، ان بير دو بول، لا فيتيس دو روتاسيون شحال كيساوي 300 تور بار مينيت. ولا كانوا عندنا دو بير دو بول 1500، الا كانوا عندنا 3 ديال لي بير دو بول 1000، ولا كانوا عندنا 4 750. هذه منين جات؟ عطينا حل العلاقه في الحصه اللي فاتت. اف اش كتساوي؟ كتساوي بي فوا ان، كتساوي بي فوا ان. الا بغيتينا الفيتاس دو روتاسيون منين حصلت عليه، هنا ان اش كتساوي؟ كتساوي اف على لو نومبر دو بير دو بول. بغينا تخرج لينا بالتور بار مينيت، كنضربو هنا فوا 60 على هاد الشكل. ناخدو مثال هنايا، ناخدو ديال دو بير دو بول، عندنا دو بي، عندنا جوج ديال لي بير دو بول، لا فريكونس دائما 50 هرتز، نضربو فوا 60 نقسموها على جوج، 3000 على 2، 3000 قسمة 2 هي 1500 تور بار مينيت. هادي هي منين جبناها، يعني هاد الطابلو ها العلاقة منين جبناها، العلاقة منين عمرنا ها الطابلو. يعني دائما لا فريكونس اش كتساوي؟ لو نومبر دو بير دو بول فوا لا فيتيس دو روتاسيون. بغيت نجبد لا فيتيس دو روتاسيون، هاد السؤال اللي ديما كتلقاه هو الاولاني، ضروري كتلقاه في اي تمرين، كتلقى هاد السؤال هو الاول. تكالكيلي لا فيتيس دو روتاسيون، واللي يقدر يعطيه لك. الكالكيل ديال لا فيتيس دو روتاسيون دائما اف كنضربوها فوا 60 باش نحصلو عليه بالتور بار مينيت على بي. الو هنايا بعض التمارين كتسمع ان جينيراتريس ولا ان موتور الكتريك تريفازي، ريزو تريفازي الى غير ذلك، بيبولير ولا تيترابولير ولا اكزابولير. هادو اش كيعنيو؟ بيبولير اشنو كتعني؟ الا سمعتي ان موتور الكتريك بيبولير، ولا عطاوها لك في واحد التمرين بحال اكزيرسيس ان موتور الكتريك بيبولير تريفازي، خاصني نعرف شحال من نومبر دو بير دو بول اللي عنده، لحقاش ملي كنخدم هنايا كنخدم بلو نومبر دو بير دو بول، يعني شحال عنده ديال لو نومبر دو بير دو بول. كيطلب مني تيقول لي حسب لي، عطيتك هنايا فيتاس دو روتاسيون، لقيت فيتاس دو يقدر يكون معطيين فيتاس دو روتاسيون، شكون معطيه لا فريكونس ولي بير لو نومبر دو بير دو بول، تيقول لك عطيني شحال كيساوي من بول، يعني شحال من زوج. الو كنجيو هنايا ان بير دو بول بيبولير، يعني بيبولير شحال كيساوي؟ كيساوي دو بول، يعني ان بير دو بول، ان بير دو بول كيساوي دو بول، يعني جوج الازواج. يعني ان بير دو بول هو هذا واحد، ان بير دو بول هي هذه ان. شحال كيساوي من بول؟ كيساوي دو، يعني انا بول سين
كيساوي دو بول، يعني ان بول سين و ان بول نور سين. يعني ان بير دو بول كيساوي دو بول، كيساوي دو بول، بول نور و بول سي على هاد الشكل. هنايا عندنا دو بير دو بول، شحال كيساوي؟ هي 4 بول. هذا هو الموتور الكتريك. كيعطيونا في التمرين تيقولوا لي الموتور الكتريك اكزا تيترا بولير ولا كادري بولير. تيترا بولير هذه كتلقاها بزاف، اما تيترا بولير ولا كادري بولير، يعني 4 بول. شحال عنده من نومبر دو بير دو بول؟ 2. يعني كي تقولوا لنا الموتور الكتريك بي بولير ولا تيترا بولير ولا اكزا بولير، كنعرف الا كان بي بولير راه عنده ان بير دو بول، الا كان تيترا بولير عنده 2 بير دو بول، ولا كان اكزا بولير عنده 3 ديال لي بير دي بول. دي فين كنحتاجها؟ كنحتاجها باش نخرج لا فيتيس دو روتاسيون. الا عطاني هادي ما غاديش يعطيني هادي، غيعطيني وحده فين؟ عطاني لو نومبر دو بير دو بول ما غاديش يعطيني الفيتيس دو روتاسيون، عطاني الفيتيس دو روتاسيون ما غاديش هادي، غيعطيني وحده وغيقول لي احسب الاخرى ضروري. كما كنشوفوا هنايا عندنا ان موتور الكتريك بي بولير. هادو لي بوبين ديال لي بوبين ديال ستارتور، وهذا هو لانديكتور. لانديكتور متكون من نور و سيل، يعني ان بير دو بول، عنده ان بير دو بول. هنايا دائما هذا هو ستارتور لي بوبين ديال الاطوال. وهنايا كنشوفوا هنايا الوصف، عندنا شحال من نور وشحال من سيل. عندنا 3 ديال لي نور و 3 ديال لي سيل. يعني هنايا شحال عندنا من بول؟ عندنا 6 ديال لي بول، عندنا 6 بول. يعني اش من موتور هنايا الكتريك؟ اش من موتور ولا جينيراتريس؟ موتور اكزا بولير. اكزا بولير يعني عنده 3 ديال لي بول. هنايا راه عندنا 3 ديال لي بول، عندنا 3 نومبر دو بير دو بول، هي 6 بول. 6 بول كتجينا من هاد نور و سيل، يعني شحال عندهم من نور وشحال من سيل. مناش متكونه لي بوبين ديال لانديكتور ولا ديال الروتور. الى هنا تنكون وصلنا لنهايه هاد الحصه ولا هاد الفقره ان شاء الله. الفقره الجايه غادي ندخلوا لي بيلون دو بويسونس، البيلون ديال البويسونس بالنسبه للموتور وبالنسبه للجينيراتريس، بالنسبه للموتور والجينيراتريس بجوج. يعني كل واحد عنده بيلون دو بويسونس. نعطيو بحال المدخل، يعني الموتور الكتريك بيلون دو بويسونس ديالو، والجينيراتريس بيلون دو بويسونس ديالها. نعقبو نراجعو واحد شويه. الجينيراتريس قلنا شنو كنعطيوها؟ ليكسيتاسيون ضروريه، ليكسيتاسيون كورون ديكسيتاسيون ضروري بالنسبه للموتور الكتريك والجينيراتريس، يعني ليكسيتاسيون ضروريه. حاجه اخرى، الموتور الكتريك شنو كنعطيوه؟ كنعطيوه ليكسيتاسيون في لانديكتور راه ضروريه ما نهضروش عليها. بالنسبه لاندوي ستارتور ديال الموتور الكتريك تنعطيوه لا طونسيون تريفازي 380 فولت، كنعطيوه ان كورون الكتريك، وكنعطيوه لا طونسيون بالنسبه للستارتور. ملي كندوزو لا جينيراتريس ما كنعطيوهاش ان طونسيون، كنعطيوها الروتاسيون، ملي كنعطيوها لا روتاسيون هي كتعطينا لا طونسيون الكتريك، يعني هي كتفورني ليا لا طونسيون، يعني كتفورني ليا لا طونسيون، هي العكس ديال الموتور الكتريك. والى هنا تنتهي الحصه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.